بغيت غير نوريكم كيفاش بلاجكا كيمانيفيستيو شي حاجة مثلا ما عجباتهمش في البلاد. هانتوما هاد المشكل واقع عند الفلاحة مع الدولة البلجيكيه. اش داروا؟ شنو قرروا؟ الفلاحة كاملين هزوا الكاميونات ديالهم وجاو من 3 ديال العشية وهما مبلوكيين l'autoroute، والناس ديال الناس اللي عندهم الطوموبيلات et tout، اللي بغى يتعاون مع الفلاحة ابا كيجي كيقاري معاهم، وهكا يقدروا يزطموا شي شوية على الدولة باش تبدل القرارات اللي هما ما عجبهمش مثلا، فهمتوا؟ وراه هذا الشيء واقع دابا من 3 ديال العشيه، وفي هذه اللحظة اللي كنسجل لكم الفيديو راها 6:30. C'est catastrophique les autoroutes، وكل شيء بلا صداع بلا روينه بلا غوات بلا والو. وكنظن ان هذا الشيء غادي يخلي الدولة البلجيكيه تاخذ قرار obligé عليها بالسيف عليها.